أثناء نشاطاتنا في مدرسة الخدمات وجدنا أن هذه الطفلة فاطمة من الطلبة المميزين والحريصين على تلقي تعليمهم باستمرار ومهما كانت الظروف صعبة. اليوم نحن في جمعية الخدمات سنقدم هدايا لهذه الطفلة المميزة فاطمة. جبت لك هدايا حلوين تشوفيهم؟ يلا شوفي هذا إيش فيه، هدول إلك. أيضا هذه هدية أخرى مقدمة من جمعية الخدمات أيضا للطفلة فاطمة. شوف هي فاطمة كمان الهدية برضو إلك. أنا هنا في شمال غزة نوجه رسالة شكر لجمعية الخدمات باكستان التي كانت ولا زالت حاضرة في تقديم دعمها لأطفال شمال غزة وساهمت في رسم الابتسامة على وجوه هؤلاء الأطفال. مبسوطة يا فطوم؟ عشانك شاطرة. قلت هاي الهدايا الملابس مقدمة لفاطمة لأنه فاطمة من الطلبة المميزين وشاطرين كثير في المشروع التعليمي عندنا. يسلم ايديك وبارك الله فيك ويجزيكم كل خير لجمعية خدمة. شكرا للخدمات. شكرا للخدمة.